السلام عليكم، مرحبا بكم خوتي في فيديو جديد. عندكم سعد ويب وخوكم سعيد. كنظن باللي كلشي عارف باللي واحد المدة طويلة وحنا كنوجدوا في واحد الدورة اللي غتكون متقدمة في مجال ال reskin، وغنبارطاجيو فيها شي حوايج اللي advanced في ال domaine، واكيد هاد الدورة هادي غتكون بالفلوس. في الفيديو هذا بغيت نعلن لكم ان هاد الدورة هادي الحمد لله كملات بواحد النسبة ديال 90%. اي واحد بغى يدخل معنا في الدورة مرحبا. فاجيو نشوفوا هاد الدورة كيفاش غادي تكون، شنو غادي يكون فيها، وشنو الحاجة اللي غتميزها، واللي انايا فاش كملتها كنحس براسي انني مرتاح حيت عطيت فيها كل شيء اللي عندي، ما بخلت لا بمعلومة لا بنصيحة لا باستراتيجي. شرحت فيها حوايج متقدمين بزاف وبارطاجيت فيها جميع المعلومات ديالي وال expérience ديالي والتجارب ديالي في ال domaine. لذلك انا متاكد اي واحد مهتم بمجال ال reskin وقادر انه يدخل في الدورة بلا ما يتردد غادي يستافد بواحد الشكل كبير. والافادة الاكبر ماشي مجرد من الفيديوهات اللي تحطوا فيها، الافادة الاكبر هي في النوع ديال الدورة وفي النوع كيفاش غتخدم هاد الدورة هادي. اللي باغي انا ندير في هاد الدورة هادي هي تكون واحد الدورة تفاعلية، ماشي مجرد فيديوهات غتيليشارجيهم وصافي الله يعاون. لا، قررت اني نصيب groupe. هاد ال groupe هذا غيكون community، مجتمع يكونوا فيه فقط الناس اللي مهتمين بال domaine، وغادي نساعدهم في اي حاجة بغاو. يبقى السؤال هنايا فين غتكون هاد الدورة التفاعليه؟ كنت قلت لكم انني غنديرها في الفيسبوك، وكنت مقرر انني نديرها في الفيسبوك حتى بديت كنبراتيكي ونرفع الفيديوهات ونشوف داكشي كيفاش غادي يكون. لقيت ان الفيسبوك واحد ال plateforme سيئه بزاف. اول مشكل لقاني وهو les vidéos كترفعوش بال full HD، فقط HD 720، وهذا كيعطي واحد qualité سيئه بزاف للشروحات. ثانيا les playlists ما مورغانيزينش بواحد الطريقة زوينة، ما منظمينش، كتيش لك انك تنظم فيديوهات. لذلك سيء ان ندير واحد المحتوى تفاعلي خصوصا في les vidéos، كيفاش نوضعوا les vidéos في الفيسبوك. قلبت على des plateformes اللي يقدروا يساعدوني في هذا الشيء هذا، لقيت احسن plateforme اللي هي ال VK.com، اللي واحد plateforme روسية وعارف بلي هي مشهورة وبزاف الناس عارفينها، فهي شركة احسن من الفيسبوك 1000 درجه، لا في الخدمات ديالها لا خصوصا في المحتوى اللي بغينا نديرو، وهي دوره محتوى تفاعلي وفيديوهات منظمين. ال VK.com هي احسن plateforme غتساعدنا باش نخدموا هذا الشيء هذا. لذلك الدورة كاملة غترفع في ال VK.com، وايضا ال groupe غيتنشا في ال VK.com، واي واحد شرى الدورة غادي ينضم لينا ال groupe ديال ال VK.com. طريقه التسجيل ديالو ساهله بزاف، لا في الويب لا في الموبايل لا في التطبيق ديالو. التطبيق ديالو سواء عندك Android او iOS تقدر تانستاليه، سواء عندك PC Mac تقدر تدخل ال site ديالهم بشكل عادي جدا وتسجل فيه بدون حتى شي مشاكل. كما كتشوف معايا هذا هو ال groupe اللي تصيبت، باقي خاوي اكيد. مرحبا باي واحد بغى يتسجل معنا، واللي بغى اي حاجة واللي محتاج اي حاجة واللي عنده مشكل في اي حاجة، عندك هنايا كتب لينا شنو خاصك، اكيد غادي نجاوبك في اسرع وقت ممكن. سواء كان عندك مشكل ولا استفسار ولا سؤال فقط حطوه هنايا. حتى الا كان عندك شي حاجة بغيتي تسولني بها بشكل خاص، بغيتيش ال groupe كامل يعرفها، سواء استراتيجي سواء niche بغيتيش يتنشر، عندك هنايا message كليكي عليه، كتب لي الرسالة ديالك ولا الاستفسار ديالك، غادي نجاوبك ان شاء الله. وهذه خاصية ما كايناش في الفيسبوك، كاينه فقط ال VK، انك تقدر ترسل رسالة خاصة لمول ال groupe بلا ما تدخل ال profile ديالو وتسولو داكشي. OK، انا عليا فيما تكون شي حاجة جديدة، فيما تكون شي code source يستاهل انه يتنشر، فيما تكون شي استراتيجي، فيما تكون des niches غتحط في ال groupe. اي حاجة جديدة في ال domaine غتبارطاجها في ال groupe ان شاء الله. نجيو هنا les vidéos، نديرو show all باش نشوفوا les vidéos اللي تصايبوا. هادو ماشي كاملين، مازال بزاف الفيديوهات جايين، ولكن هاد الفيديوهات اللي تلاحوا هما l'essentiel ديال ال domaine. اما داكشي اللي غادي يجي من بعد فقط تكميلي وثانوي، ماشي حوايج اساسية. لذلك اللي بغى يدخل معنا غير يدخل، وان شاء الله راه مازال فيديوهات جايين من بعد. واي واحد شاف الدورة ناقصها شي فيديو فقط يرسل لي شنو هو ناقص، ان شاء الله غندير عليه فيديو ونشرحه. واي واحد عنده فيديو حسب الطلب، يعني شي حاجة بغاني نشرحها ليه، فقط حتى هو يكتبها ليا ولا يرسلها ليا في الخاص، ان شاء الله غندير فيديو ونشرو في ال playlist باش كلشي يستافد ان شاء الله. نعرفوا دابا شنو عندنا في الدورة. اولا كيف ما كتشوف معايا كلشي organisé ومنظم بشكل زوين. هنا عندنا ال playlist، هنا كاع الفيديوهات، d'accord. هنا عندنا ال playlist مقدمه، غندخلوا ليها، ندخلوا للمقدمة، غنلقاو فيها مقدمه نهضر فيها على ال domaine، عاد باش نشرح فيه شنو هو ال reskin في الفيديو الثاني. الفيديو الثالث عندنا. شنو هو، علاش غنخدموا في ال domaine، شنو هي الحاجة غتميز ال domaine ديال ال reskin. عاد من بعد عندنا الادوات والمهارات اللي خاص تكون عندنا باش نخدموا في ال domaine. عاد باش واحد الفيديو تحفيزي قبل ما نبداو ان شاء الله. من بعد عندنا ال playlist الثانية خاصة بال Android Studio. هذا ماشي كلشي في ال Android Studio، كاين بزاف، لكن داكشي غادي يجي مع الوقت في ال Android Studio، حيت كاين شي حوايج متقدمين ما يحتاجهمش واحد يلاه بادي، ان شاء الله غادي يجيو مع الوقت في ال Android Studio. وال Android Studio اكيد راه واحد البحر، واخا تبقى تشرح حتى 9 عمرك ما تحدو. هنا اولا تهيئة مساحة العمل، عاد باش شرح ال SDK، شنو هو ال SDK، عاد باش عندنا استيراد المشروع، عاد باش تهيئة المشروع، عاد باش تعديل ال build Gradle، عاد باش نشرحوا شنو هو ال package name وكيفاش نبدلوا ال package name، عاد باش غادي نشرحوا مجلدات ديال المشروع باش نفهموهم مزيان، باش الخدمة تكون سهلة علينا ونبقاو غاديين بالفهم ماشي بالحفظ. عاد باش تعديل اسم التطبيق والكتابة اللي كاينه في التطبيق، عاد باش تغيير الاعلانات وتغيير الالوان، عاد باش غادي نحملوا ال Photoshop ونتيليشارجيو ونانستاليو باش نبداو التصميم وال graphique وال reskin. عاد من بعد غنتعرفوا كيفاش نبدلوا الجرافيك والصور في ال Photoshop، عاد باش كيفاش نبدلوا الايقونه، عاد باش غادي نعرفوا كيفاش نضيفوا المحتوى. الكود اللي غادي نعطيكم تخدموا به وهو واحد الكود سميتو static wallpaper. عندنا static player اللي غتكونوا عارفينه، بزاف الناس شراوه من عندي، و static wallpaper غنبارطاجيه معكم فيسبوك. هو ماشي حاجة للبيع، ما كنبيعهاش، كود زوين بزاف وخدام، اللي خدام في ال niche ديال ال offline، يعني كتصايب تطبيق خلفيات اللي كيخدم بدون انترنت، وحاجه زوينة بزاف. اللي علاش غنعطيكم هذا الكود هذا؟ حيت تقدر دير فيه محتوى légal بلا ما تعرض التطبيق ديالك، ال store ديالك، المشاكل، وفي نفس الوقت يخدموا لك مزيان وتدخل منه الفلوس. اكيد الكود كيخدم حتى هو يا ال ad ديالو في ال host في Google Drive، فغنشرح لكم ال JSON كيفاش نعدلوا على هاد الملفات ديال ال JSON باش نتحكموا في الاعلانات ديالنا وال ad ديالنا. عاد باش كيفاش نستخرجوا التطبيق ونجربوه في الاخر. كيف قلت لكم هذا ماشي كلشي في ال Android Studio، كاين بزاف الفيديوهات قادمة ان شاء الله. عاد باش تحقيق الدخل غنعرفوا كيفاش نربحوا الفلوس من التطبيقات ديالنا، عاد باش نشرحوا كيفاش كتم احتساب ديال الارباح التطبيقات ديالنا بالنسبة للاعلانات، عاد باش هنايا نعرفوا على احسن الشركات اللي كاينين في السوق باش نستغلوهم باش نضيفوا وحدات اعلانية في التطبيق ديالنا، عاد باش كيفاش نشئوا حساب في AdMob و AppLovin و startup، عاد باش كيفاش نشئوا وحدات اعلانية في AdMob و AppLovin و startup، عاد باش كيفاش نديروا ملف app ad text ديالنا ونرفعوه في واحد ال domaine و host يكون فابور. عندنا واحد الشروحات متقدمه، لكن هاد الخمسة هادو هما اهم شروحات عندنا. كنشرحوا spam وال légal وال clonage في ال domaine ديال ال reskin. نشرحوا كيفاش نتصدروا محركات البحث عن طريق نفهموا مزيان ال ASO على حسب اخر update ديال جوجل 2023. عاد باش الطريقة الاولى باش نلقاو les niches، والطريقة الثانية باش نلقاو les niches، عاد باش كيفاش نفتحوا حسابات متعددة في Google Play. عاد باش واحد النصائح وتوجيهات اللي غتكون هنايا واحد ال playlist كبيرة بزاف، تقدر تكون هنايا اكبر playlist. حاليا باقيين فيها جوج فيديوهات، وغادي اغلبية الفيديوهات هنا غادي يكون حسب الطلب. اي واحد محتاج شي فيديو ولا شي حاجة نشرحها غادي ندير فيديو وتلاح هنايا، واي حاجة كنشوف انني خاصني نوجهكم فيها يتحط في الفيديو فيها هنايا. اي حاجة محتاج كنشوف انني خاصني ننصحكم فيها في ال domaine غتحط الفيديو ديالها هنايا. فحاليا عندنا فقط جوج فيديوهات، نصائح المبتدئين في مجال ال reskin باش تبداو مزيان ونوريكم الطريق مزيان باش تبداو فيها. عاد باش واحد السؤال كيطرح بزاف، واش نبدا البرمجة ولا ال reskin؟ تا هو جاوبت عليه. اما ال player فهو هذا، qualité مزيانه، احترافي وسريع وفيه حتى شي مشاكل. فمرحبا باي واحد بغى يخدم ديال بصح في ال domaine ديال ال reskin. طريقه التسجيل في الدورة سهلة بزاف. une fois كتشري الدورة غتفتح حساب في الفيكي.com، غتقلب على ال profile ديالي. هذا هو ال profile ديالي، سميتي سعيد الزيناني. غتدخل ليه، غتصيفط لي invitation. une fois غتصيفط لي invitation غادي نضيفك في ال groupe بكل بساطه. تقدر تتصفح فيديوهات، الا شفتي شي حاجة ناقصه طلبها مني غنشرحها لك. الا عندك سؤال طرحه في ال groupe غنجاوبك. عندك مشكل حطه في ال groupe غنجاوبك. عندك استفسار حطه في ال groupe غنجاوبك. عندك niche بغيت تخدم عليه وما عندكش code source قولها ليا، غنحاول ندير ال maximum باش نحضر لك ال code source اللي تخدم عليه. حاجة اللي من عندي، فيما تبان لي شي حاجة اللي تستاهل انني ننصحكم فيها ولا نوجهكم فيها غنحط فيديوهات عليها. فيما يبان لي شي code source يستاهل يتنشر غنشرو عندكم في ال groupe فابور. ال groupe فابور. اللي بغا يتيليشارجيه ويخدم به. غادي نخدموا بروجيات، غادي نخدموا مشاريع، غادي نخدموا des stratégies ونبارطاجي معكم les niches باش تخدموا عليهم. وهذه هي الحاجة الاهم في الدوره، ماشي مجرد فيديوهات، بل متابعه، بل تاطير، encadrement لاي واحد باغي يبدا في ال reskin. هذا ما كان. اللي عندكم اي سؤال ولا استفسار ولا معلومات بغيتو تعرفوا اكثر على الدوره، تواصلوا معايا في الواتساب ولا عيطوا ليا في التليفون، النمرة راه كتبان قدامكم. واللي بغى يتسجل مرحبا به. الله يعاون.